منين اجت تسمية فيلي وشلون استمرت لآلاف السنين؟ اكو رأي يقول انه هي جتي من الملك العيلامي اللي كان اسمه فيلي. هذا الملك كان قوي وشجاع، قدر يأسس إمبراطورية قبل أكثر من 2000 سنة. مع مرور الوقت والتغييرات اللي صارت على اللغة تحولت الكلمة من بيلي إلى فيلي، لأن الباء تغير وتحول إلى فاء. الرأي الآخر يقول إنه هي جتي من زمن الإمارة الزندية بعد مقتل نادر شاه. هنايا شنو صار؟ هنايا بدأوا الرحالة والكتاب يكتبون عن الفيلية، وما بين الرأيين يبقون الكرد الفيلية لهم الأصالة التاريخية والجذور العميقة. وأنتم شنو رأيكم؟ كتبوا لنا بالتعليقات.